السلام عليكم متابعي الاعزاء، كنتمنى اموركم تكون في تمام الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم او غنقترح عليكم مسمن الخلاط الكهربائي اللي سهل جدا بدون دلك، والنتيجه بطبيعه الحال كتكون احسن ما يكون. فبلا ما نطول عليكم، الا كنتوا لاول مره كتزوروا او كتشاهدوا القناه ديالي فما تنساوش انكم تشتركوا فيها. بطبيعه الحال الى عجبكم الفيديو وبلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا زلافه من السميد الرقيق ديال الفينو او ما يعادل 200 غرام من السميده. غادي نحتاجوا 400 غرام من الدقيق الابيض الفورس. غادي نحتاجوا ملح، ملعقه صغيره من الملح، ملعقه كبيره من السكر. فبطبيعه الحال السكر الا ما بغيتوش ديروه ما ديروش، فالسكر كيعطي الحموريه او كيحمر المسمن. وغادي نحتاج ملعقه كبيره من الزبده، زبده حيوانيه، وماء للعجن او ماء دافئ لعجن او لجمع العجين. تقريبا عندي هنايا ربع لتر ما يعادل 250 مليلتر. هادو فقط هما المقادير اللي كنحتاجو. فاول حاجه غنحتاجوها هي الخلاط الكهربائي. غادي نوضع فيه الماء الدافئ وسميده الفينو ملعقه ديال الزبده، السكر مع الملح. غادي نطحن هذا الشيء كامل مزيان في الخلاط الكهربائي ونتلاقاو من بعد. فكما كتلاحظوا ها هو الخليط ديالي من بعد ما طحنته مزيان. الا كنتو محتاجين الماء فبطبيعه الحال غتزيدوا الكميه ديال الماء. في اي نوع ديال الدقيق ما نقدروش نحسبوا كميه ديال الماء. فهاد الخليط هو باش غادي نعجنوا الدقيق ديالنا او المسمنات ديالنا. فخديت انايا قصريه غادي ندير فيها الدقيق. فالمميز في هاد المسمن هما ما كيحتاجوش دليك بزاف، غير كنجمعوهم هكا بيدينا. غادي نخوي عليه هاد الخليط ديال السميد وغادي نعجن هاد المسمنات ديالي. فكما كتلاحظوا معايا بعد ما دلكتها مزيان كنتحصل على هاد العجينه اللي تكون لينه. صافي غنديرهم كويرات. عندي هنايا الزيت النباتيه، غادي نكور البسيمنات ديالي ونضعهم هنايا في الصينيه اللي تكون مدهونه. فكما كتلاحظوا بعد ما ساليت الكوار ديالهم غادي ندهنهم من الفوق بالزيت عفوا باش ما تكونش ليا ديك القشره اللي كتكون قاصحه. وغنغطيهم بلاستيك غذائي ونخليهم يرتاحوا مزيان مده تقريبا شحال ما بغيتو، نصف ساعه، ربع ساعه، ساعه كامله، شحال ما ارتاحوا كيكونوا احسن.
اعزائي المشاهدين، كما كتلاحظوها هما المسمنات ديالي من بعد ما ارتاحوا مزيان. كما كتلاحظوا هنايا عندي الفينو، سميد الفينو او السميد الرقيق اللي بزاف كما كتلاحظوا. غندير معاه 8 غرام من الخميره الكيميائيه، فهذه كتكون اختياريه طبعا. الا ما بغيتوش ديروها فبلاش ما ديروهاش. غنخلطها مع هاد السميده. وهنايا درت الخليط مزيج بين زيت المائده والزبده اللي تكون لينه بدرجه الحراره، درتهم مع بعض هكا هما باش غنورق المسمن ديالي. وعندي الزيت النباتيه باش نقرص المسمنات ديالي. فهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. دابا غنبداو على بركه الله. فاول حاجه غادي ناخذها، غادي ندير هاد الخميره في السميده، فغنخلطهم مزيان. فهاد الخميره هذه اللي درت في السميد او في الفينو فكتخلي المسمن ديالنا كيجي مورق اكثر وكتجي منفوخين من الداخل. غندير شويه د الزيت هنايا فوق سطح العمل وغنطلق المسمنات ديالي. فكنبدا كنقرص المسمنه ديالي بالزيت النباتيه، كنرققها مزيان بهذه الطريقه حتى كنلامس سطح العمل او حتى كتبان ليا الرخامه. وبالنسبه لدوك الفقاعات فهي نتيجه انه العجين ديالي ارتاح مزيان ونجح معنا. ثم كناخذ ديك الزبده مع الزيت النباتيه وكنوضعها هكا من الفوق باش تجيني المسمنات ديالي مورقين. وثم كناخذ السميده او الفينو مع الخميره الكيميائيه كنوضعهم هكا في هاد الصفايه باش ما نوليش كاع السميد وكاع زيت. وغادي نطويهم بهاد الطريقه بحال على شكل ماشي مسمنات، يعني كنديرهم على شكل بحال اللي كنديروا العجين المورق. فكل ما طويت كندير الزبده مع الزيت والسميده باش هكذا غنحصلوا على مسمن اللي تكون فيه طبقات اكثر من 4. فغنخليكم مع الطريقه باش تفهموا مزيان. كل شيء واضح في الفيديو. وغادي نكمل الكميه اللي عندي كامله غنديرها بنفس الطريقه. فكما كتلاحظوا هذه هي الكميه اللي كنتحصل عليها. درتهم هكا في الصينيه مدهون بالزيت وغطيتهم بلاستيك غذائي وخليتهم يرتاحوا شويه. دابا غنبداو نقرصوا فيهم ونطيبوا. فبطبيعه الحال كندهن سطح العمل بالزيت النباتيه وكنبدا نقرص في المسمنه ديالي وما نرقوهمش بزاف باش ما يتلصقوش لينا دوك الطبقات.
صافي كنبدا نقرص فيهم هكا، وكنوجد المقله ديالي بطبيعه الحال فوق العافيه او فوق النار باش نبدا نطيب فيهم. فكما كتلاحظوا هنايا كنقرص 3 4 باش ملي نبقى نطيب نبقى نقابلهم في خطره ونطيبهم في خطره واحده. فكما كتلاحظوا هنايا وضعت 2 مقلات باش نربح الوقت وكنطيب فيهم بطبيعه الحال. المقلات ديالي دهنتهم بشويش ديال الزيت باش ما يتلصقوش ليا المسيمنات ديالي، فغير كنحطهم كنبقى نعينهم غير دقيقه هكاك تقريبا، كنقلبهم. الى شفتوا المسمنات ديالكم بداو كيتنفخوا عفوا، فهذا دليل على انه المسمنات ديالكم ناجحين معكم. كما كتلاحظوا راه كيجيو مورقين ما فيهم لا عذاب لا تماره، وكنبقى مستمره بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي ديال المسمنات كاملين، كنطيبهم كاملين ونتلاقاو باش نقدموهم مع بعض ان شاء الله. فاعزائي المتتبعين، ها هما المسيمنات ديالي من بعد ما كملتهم درتهم هكا في هذه القصريه ودرتهم في هذا المنديل باش ترجع عندهم السخونيه ديالهم. فغنقسم لكم وحده بطبيعه الحال باش تشوفوها كيفاش كتجي من داخل، فكل شيء كتشوفوه بعينيكم كيجيو مورقين ما شاربينش الزيت، كيجيو لذاذ جدا خفيفين، ما فيهمش تماره. ايضا ما تعكزيش عليهم. الى عجبتكم الوصفه او عجبكم الفيديو ديال اليوم فما تنسوش انكم تشجعوني باللايكات ديالكم والاشتراك في القناه الا كنتوا لاول مره كتزوروا او كتشاهدوا القناه ديالي، بالضغط على زر صابوني او سبسكرايب او اشتراك لي بالاحمر تحت، وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالي، والى وصفه مقبله ان شاء الله.